سورة الإخلاص مكية. سورة الإخلاص مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل قل هو الله. هو الله. قل هو الله قل هو الله أحد. أحد. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد لم يلد ولم يولد. ولم يولد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له ولم يكن له كفوا كفوا أحد. أحد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد.